அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாத்துஹு. வாராந்த நம்முடைய திக்ர் ஸலவாத் ராத்திப் நிகழ்வு இடம்பெறுகிறது. அனைவரும் இணைந்து ஓதிக்கொள்ளுமாறு கேட்டுக்கொள்கிறோம். إلى حضرة النبي المصطفى والرسول المجتبى والحبيب المقتفى سيدنا حبيبنا شفيعنا مولانا محمد المرتضى صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيت رسول الله وأزواجه وصحابه كلهم أجمعين، ثم إلى روح سيدنا قطب الأقدام ورد الأحباب إيران نبي دستكي شيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا قطب الهند وربين واسطة رسول خواجة معين الدين جشتي قدس الله سره العظيم، ثم إلى روح سيدنا شيخنا قطب المجيد ورد الوحيد شاه الحميد سيد عبد القادر الناهوري المالك بوري قدس الله سره العظيم، ثم إلى روح سيدنا سلطان العربين تاج الواصلين سيد أحمد الكبير الرفاعي قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا شاه النقشبندي محمد بهاءالدين قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا القطب الأكبر أبو الحسن علي بن شاذلي قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا وشيخنا نبينا بالعباس بن يابر ملكان خليل عليه الصلاة والسلام، ثم إلى سيدنا نبينا إلياس عليه الصلاة والسلام، ثم إلى سيدنا شيخنا قطب سيدنا شيخ عثمان ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا عبد القادر قيت الباء ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا طالب بابا محمد ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا بي صاحب ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا تسبيح مولانا ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا وشيخنا قطبنا أشرف ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى روح سيدنا وشيخنا رجب القادر قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا وشيخنا حسن بن عثمان المخدومي قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا محمد حسين ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا ولي من الشيخ محمد ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا سيد عبد الرحمن ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا وشيخنا قطبنا فقير محي الدين ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا عناية الله ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا ميرا مقام شهاب ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا طوان سنگ غلام ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا بابا كوفي ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى شيخنا شيخ بدر الدين ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا عروس مولانا قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا شيخ حميد الدين عثمان القادر القطاري قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا سيد عبد الرشيد ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا وشيخنا زين العابدين ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى شيخنا عبد المطلب ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا وشيخنا يوسف علي ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا وشيخنا محمد قاسم ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا وشيخنا کوٹے من شهاب دي ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا ابو اليم بكر ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا محمد اسماعيل بغدادي قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا براق الدين ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا قطبنا خان صاحب ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا داود مولانا قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا طه مولانا قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا بخاري مولانا قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا خليل مولانا قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا خليل مولانا قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا صحاب مولانا قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا قطبنا اسكول ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا مرشدنا قطبنا أبو الحسن جستي سرگر ولي الله قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا جوهشا جستي قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا عبد الواحد مولانا قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا زي مولانا قدس الله سره العظيم، ثم إلى سيدنا شيخنا कलंदर वली अल्लाह कद्दस अल्लाह सराउल अज़ीज़, सुमैला सैयदना शेखना शेख सिकदर वली अल्लाह कद्दस अल्लाह सराउल अज़ीज़, सुमैला सैयदना शेखना सैयद अहमद वली अल्लाह कद्दस अल्लाह सराउल अज़ीज़, सुमैला सैयदना शेखना अब्दुल मजीद ना फमल वली अल्लाह कद्दस अल्लाह सराउल अज़ीज़, सुमैला सैयदना शेखना मस्तान साहिब वली अल्लाह कद्दस अल्लाह सराउल अज़ीज़, सुमैला सैयदना शेखना अब्दुल समद वली अल्लाह कद्दस अल्लाह सराउल अज़ीज़, सुमैला सैयदना शेखना शेख सिकंदर वली अल्लाह कद्दस अल्लाह सराउल अज़ीज़, सुमैला सैयदना शेखना फी सबील वली अल्लाह कद्दस अल्लाह सराउल अज़ीज़,
ثم إلى روح سيدنا وشيخنا محمد إسماعيل المجذوب المربي صالح قدس الله سره العزيز ثم إلى سيدنا شيخنا قطب الأقطاب ورد الأحباب سيد شاه عبد القادر الحيدرآبادي قدس الله سره العزيز ثم إلى روح سيدنا وشيخنا محمد الصوفي باقي بالله قدس الله سره العزيز ثم إلى سيدنا وشيخنا جلال الدين قطب الله قدس الله سره العزيز ثم إلى روح سيدنا وشيخنا عبد الله الإدريس الأدني قدس الله سره العزيز ثم إلى سيدنا شيخنا عبد الرحمن ولي الله قدس الله سره العزيز ثم إلى سيدنا شيخنا سيد فضل الكوية قدس الله سره العزيز ثم إلى روح سيدي وشيخي وسندي وأستاذي وسيدنا الحاضرين نائبنا حاضرنا وناظرنا سيد حلاج المنصور قدس الله سره العزيز ارحم سيدنا وشيخنا عبد المجيد الصوفي قدس الله سره العزيز. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. جددوا إيمانكم ونبروا قلوبكم بفضل الذكر. لا إله إلا الله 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 لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله حقا وصدقا لا إله إلا الله محمد رسول الله حقا وصدقا لا إله إلا الله محمد رسول الله صادقا ومصدقا لا إله إلا الله محمد رسول الله صادقا ومصدقا لا إله إلا الله محمد رسول الله خالصا ومخلصا لا إله إلا الله محمد رسول الله خالصا ومخلصا الله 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 Allah
هو حق يا هو يا من هو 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 يا هو يا من هو
يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا من هو يا هو يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد يا من يرى ما في الضمير ما يسمع أنت المعد لكل ما يتوقع يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد يا من يرجى للشدائد كلها يا من إليه المشتكى والمفزع يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد خزائن ملكه بقولكم أمن فإن الخير عندك أجمع يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد علي سوى فقير إليك وسيلة بالافتقار إليك فقري أدفع يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد علي سوى قريعي لبابك حيلة فلئن رددت فأي باب أقرع يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد ومن الذي
باسمهم إن كان فضلك عن فقيرك يمنعون يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد إن كان لا يرجوك إلا محسنا فالمذنب العاصي إلى من يرجع ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد عشا لجودك أن تقنط عاصيا فالفضل والجزل والمواهب أوسع ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد بذل قد بابيت بابك عالما أن التذلل عند بابك ينفع يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد وجعلت معتمدي عليك توكلا وبسطتك في سائلا نتضرع ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد وبحق من أحببته وبعثته وجبت دعوة من به يتشفع ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد اجعل لنا من كل ضيق مخرجا والتب بنا يا من إليه المرجع ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد ثم الصلاة على النبي وآله خير الخلائق شافع وما شفع ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير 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 لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول
رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين يا هو يا من لا إله إلا هو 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 أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو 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 حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله حق لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله حق لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله حق لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله حق لا إله إلا الله يا محيي الدين احيي قلبي بنور معرفتك أبدا كما تحيي الدين يا محيي الدين أحيي قلبي بنور معرفتك أبدا كما تحيي الدين يا محيي الدين أحيي قلبي بنور معرفتك أبدا كما تحيي الدين يا محيي الدين أحيي قلبي بنور معرفتك أبدا كما تحيي الدين اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم قلبي يحن إلى محمد ما زال في وله متيم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم علي حبيب سوى محمد خير الرسول النبي المكرم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم شوق المحب إلى محمد موضوعه ثم به تألم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم الحشر شفيعنا محمد منجي الخلائق من جهنم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ميلاد سيدنا محمد أم القرى بلدا مع الله اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ودفن سيدنا محمد طيب القرى بلدا مفخم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم أحيد جزمنا محمد حتى اشتقت قدمه تبرم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم
مولاه سلمه وكلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. أدعوك أحمد يا محمد يا سيد الرسل المقدم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. إلى الله يا محمد يوم القيامة لأنحى. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. الشفاعة من محمد لو كنت مرتكب المحرم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. ومن جانا محمد يوم الهبان به نحشى. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. والنور جاء به محمد والحق بين إن تكلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. على السماء سما محمد جبريل قال له تقدم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. والجند حين غزا محمد منهم ملائكة تسوى. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. والدين أظهره محمد والكفر أبطاله فهدى. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. على سيدنا محمد جيب وستون من معوى. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. صلى الله على محمد والآل وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. واعف عنا يا كريم يا رحيم يا مطلوب يا مقصود يا موجود يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه بارك وسلم عليه. قد لاقت حيلتنا أنت وسيلتنا أدركنا يا رسول الله. أدركنا يا رسول الله. أدركنا يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع البليات والآفات والأسقام يا أرحم الراحمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به اللقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بيد كل معلوم لك. اللهم اقض الحاجات يا قاضي الحاجات بحرمة هذا المجلس يا أرحم الراحمين. اللهم نقنا من خطايانا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعلنا في الدنيا والآخرة من أهل ولايتك. اللهم اجعلنا في الدنيا والآخرة من أهل ولايتك. اللهم اجعلنا في الدنيا والآخرة من أهل ولايتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين. اللهم نبر قلوبنا وطهر صدورنا وزكي نفوسنا برحمتك الواسعة. اللهم طول حياتنا وأعمارنا بالأعمال الصالحات ووسع أرزاقنا بالحلال والطيبات. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم ارزقنا حبك وحب
وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك وحب أنبيائك العظام وأوليائك الكرام يا أرحم الراحمين. اللهم ثبت أقدامنا وأقدام آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا وأهلنا وأحبابنا وطلبتنا كلهم على طريقة أهل السنة والجماعة إلى يوم القيامة. اللهم بارك لنا في بلادنا وفي بيوتنا وفي مساجدنا وفي قرانا. اللهم اقض الحاجات واشفي أمراضنا يا شافي الأسقام. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم يا نبي سلام عليكم يا صديق سلام عليكم يا عمر سلام عليكم يا عثمان سلام عليكم يا علي سلام عليكم يا حسن سلام عليكم يا حسين سلام عليكم فاطمة سلام عليكم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாத்துஹு. இன்று ஷஅபான் மாதத்தினுடைய தலைப்பிறை ஆரம்பமாக இருக்கிறது. இந்த மாதம் பராத்துடைய மாதம் என்று உங்கள் எல்லோருக்கும் தெரியும். இன்ஷா அல்லாஹ் சென்ற ரமலானில் அல்லது அதற்கு முன்னர் உங்களுக்கு விடுபட்டிருந்த நோன்புகள் இருக்கும் பட்சத்தில் இன்றிலிருந்து இருக்கின்ற நாட்களுக்குள் அவைகளை முழுமையாக கலா செய்து முடிக்குமாறு தயவாக கேட்டுக்கொள்கிறேன். இன்ஷா அல்லாஹ் அதை பற்றிய விளக்கங்கள் பிறகு பேசப்படும். அஸ்ஸலாமு அலைக்கும்.